تخليك ديما كونيكتي وتمتعك بأحسن تغطية وأول ريزو 3G في تونس، وزيد توفر لك لي ميور سمارت فون وكل الحلول باش تكونيكتي انت بالكلي 3G ولا مع الأصحاب بالكلي دومينو ولا مع العائلة الكل بالفلاي بوكس. Orange, votre coach numérique. مساء الخير، مرحبا بكم على قناة الحوار التونسي في موعد جديد مع ايتيك. هوني نحكيو على اخر اخبار التكنولوجيا في تونس والعالم، واليوم باش نبداو مع اورانج تونيزي اللي اليوم الصباح بالضبط اليوم الاربعاء دشنت اول سمارت ستور ليها في تونس. سمارت ستور هذا يعوض البوتيك نتاع اورانج المعروف في سنتر ميلينيوم. سنتر ميلينيوم وقت تبداو ماشيين للمرسى من كايس تونس بالطبيعه تلقاوه في الكوان وقت الدوره نتاع جمع. على كل نحن باش نرجعوا نحكيو على التدشين هذا وعلى الحدث هذا وشنو الخاصيه نتاع سمارت ستور نتاع اورانج تونيزي في الموعد الجاي مع ايتيك نهار السبت. اما فرصه لكم اذا كنت تحبوا تمشيوا للسنتر ديجا محلول وتنجموا تشوفوا الاكسبيريونس الجديده مع السمارت ستور نتاع اورانج. توا خلينا نمشيو في خطوه واحده اخرى. توا باش نحكيو على الليفينمون البارح في التكنو بارك الغزاله. البارح حكينا على التكنولوجيا كيفاش تكون التكنولوجيا في خدمه الصحه. نعم يلزمنا اليوم نحكيو على تطوير التكنولوجيا بالنسبه للصحه، خاصه وانه اليوم التكنولوجيا ما تنجمش تبعد على المجال الصحي. شو صار؟ شو الكلام اللي تقال؟ شو اهم المحاور اللي كانت موجوده في الايفينمون هذايا؟ كنا حاضرين وهذا روبورتاج خاص بالايفينمون اللي صار البارح في التكنو بارك الغزاله. الابتكار التكنولوجي لتطوير القطاع الصحي تم كبير ياسر تم التطرق ليه نهار 3/12 جانفي في تكنو بارك الغزاله في اطار الغزاله بريكفاست. الموعد انطلق من 9 متاع الصباح وسجل حضور مسؤولين من وزاره تكنولوجيا الاتصال والاقتصاد الرقمي والصحه مع مجموعه من المختصين في المجال الصحي وباحثين جامعيين. عايدة هو تشخيص أمراض المناعة الذاتية بالحاسوب بنفس النجاعة هو والأخصائي الطبيب الأخصائي وأكثر نجاعة من إنسان مبتدئ. ثاني حاجة برنامج عايدة مكن زوز برامج باش يكونوا موجودين في الغزالة. الغزالة باش الفاليزا كومباني مدة عامين. البرنامج الأول هو يخص تشخيص السرطان وثاني حاجة هو تشخيص الأمراض متاع المخ بالحاسوب معناها وبالتريتمون دو ليماجري. في آخر النهار هذايا عندنا معناها تقرير ان شاء الله باش نرفقوه للوزارات، وزاره الصحه ووزاره تقنيه الاتصال باش نجموا نكونوا معناها وصلنا محتوى النقاشات اللي صارت اليوم واللي هي كانت مثريه جدا. ليفينمون اهتم اساسا بالاعمال نتاع ان بروجي استراتيجيك اسمه عايده، ان بروجي اللي فيه تبرز الخدمه نتاع دي ستارت اب توانسه يستعملوا التكنولوجيا في الصحه. جينا اليوم للقطب الغزاله en fait خاطر شاركنا ببروجي دو ستارت اب دو نو بروبر ريزولتا دو ريشيرش وربحنا فيه. On a eu le premier prix en collaboration avec le projet AIDA. L'idée c'est quoi en fait? Start-up interne اسمها OncoPrête for Best Life. On utilise des logiciels en bioinformatique appliqués pour déterminer un diagnostic de génétique pour les malades ayant le cancer. Donc notre domaine d'expertise c'est aussi bien l'oncogénétique et la bioinformatique. Ceci donc étant pour améliorer la prise en charge des patients cancéreux et d'autre part pour orienter vers des thérapies ciblées. جيت اليوم على الوركشوب في الغزالة دونك في الكادر نتاع البروجي عايدة. شاركت يعني parmi d'autres projets قدمت البروجي نتاعي ودونك جي بليزير تقبل البروجي نتاعنا. دونك حكيت اليوم على البروجي نتاعنا اللي هو نحبوا نعملوا دي لوجيسيال سبيسيفيك يعني بور لي نوروراديولوج ولا بور لي راديولوج اون جينيرال باش نعاونوهم في الدياغنوستيك نتاعهم نتاع لي مالادي. دونك باش نبداو بلي مالادي سيريبرال مثلا نعملوا لهم سيغمونطاسيون نتاع لي ستركتور سيريبرال مثلا نشوفوا لهم لي كونيكتيفيتي بين لي ريجيون في المخ
tout ça يعني ça le but نتاعو انه on leur permet de caractériser une pathologie d'une façon numérique à l'aide de logiciels والا باش نتبعوا l'évolution نتاع une pathologie au cours du temps. الابتكار التكنولوجي لتطوير القطاع الصحي. دي ستارت اب توانسه يخدموا على تطوير حلول تستعمل التكنولوجيا في القطاع الصحي. الكلام على التليميدسين، البيو انفورماتيك، البروجي عايدة. في المقابل القطاع الصحي يعاني من مشاكل كبيرة. علاش ما نشوفوش حتى اثر لهالتطور التكنولوجي في القطاع الصحي؟ علاش اليوم القطاع الصحي في الواجهة نتاعو ما يظهرش كل الخدمة اللي قاعدة تتخدم في الكواليس بالنسبة للبروجي هذوما، والا كل الخدمة نتاع تطوير تكنولوجيات الاتصال في القطاع الصحي؟ سؤال يطرح نفسه والجواب هو اللي ما نعرفوش. توا وقفة جديدة مع آخر أخبار التكنولوجيا. يلا نشوفوا شو فما في تكنيكس. مايكروسوفت وقفت من نهار 3/12 جانفي السبورت تكنيك للانترنت اكسبلورر في الفيرسيون 8 9 و 10. هذا يعني انه مايكروسوفت ما عادش باش تصلح اي فايل دو سيكوريتي تظهر في لي فيرسيون هذا بالطبيعه ما يعنيش انه مايكروسوفت باش توقف السبور بالنسبه للانترنت اكسبلورر 11. الناس اللي مازالوا يستعملوا لي فيرسيون 8 9 10 معلوم كان انهم يبدلوا الفيرسيون يمشيوا الانترنت اكسبلورر 11 او يبدلوا للإيدج النافيغاتور نتاع مايكروسوفت الجديد اللي يظهر مع الويندوز 10. حسب الارقام نتاع ستات كاونتر فانه لي فيرسيون 8 9 10 من انترنت اكسبلورر عندها بار دو مارشي نتاع 5% من الاستعمال في العالم كامل. قلناها من 2015 عام 2016 باش يكون عام الواقع الافتراضي او لا رياليتي فيرتوال. HTC اعلنت رسميا انه الكاسك نتاعها فايف باش تكون في الاسواق العالميه ابتداء من ابريل 2016. قبل هذا لي بري كوموند باش يتعاملوا ابتداء من نهار 29 فيفري. الاوبستاكل الوحيد قدام الكاسك هذه هي انها غاليه في السوق. في فرنسا مثلا باش تتباع ب 700 اورو. الكاسك هذه هي واحده من 3 كاسك يخرجوا قبل ما يوفى السمستر الاول من 2016 هما الاتش تي سي 5 اوكيولوس ريفت والبلاي ستيشن في ار. اليوم بطريقة شبه مؤكدة بدينا نعرفوا انه باش يكون فما ايفون قبل ما يوفى الثلاثي الاول من 2016. حكيت برشا اخبار على الايفون 6 سي كايفون باش يظهر التايم تاع ليكرون تاعو 5 بوس، لكن واحد من ابرز المواقع الصينية حكى على ايفون جديد هو اللي باش يعوض الايفون هذايا وباش يكون اسمه ايفون 5 او. الايفون هذايا باش يكون عنده نفس الديزاين نتاع الايفون 5، كبر ليكرون تاعو 4 بوس، فيه البروسيسور A8 1 جيجا دو رام، مصورة 8 ميجا بكسل حسب التفاصيل اللي عطاهم الموقع هذايا. ايفون 5 او، الاو تعني انهاز. ومن هنا زاد بشويه بدينا نتعرفوا اكثر واكثر على الاستراتيجيه نتاع شركه ابل بالنسبه ل 2016، على خاطر بعد المقال هذايا فما برشا من المحللين اللي بداوا يحكيوا على 3 ايفونات اخرين يظهروا في اخر العام. ايامات بعد نهايه السي في لاس فيغاس مازال الكلام على تلفزه جديده نتاع ال جي، والا خلينا نقولوا الجامه جديده نتاع تلفز اوليد نتاع ال جي واللي اسمها سيجنتشر. التلفز هذوما باش يكونوا ديسبونيبل قبل صيفيه 2016 وباش يكونوا بدو تاي 77 ولا 65 بوز. بالنسبه للتلفزه هذه تمتاز بانها عندها دال ليبيسور نتاعها اقل من 3 ملم، يعني 2.57 ملم، ما يعطي ابيسور قياسيه بالنسبه للتلفزه هذه. بالنسبه للجام سيجنتشر نتاع ال جي تمتاز زاده بانها عندها نورم جديده نتاع الالترا اتش دي بريميوم، وهي النورم نتاع اليو اتش دي الاينس، ما يعني انه الريزوليسيون نتاعها بالنسبه للتلفزه هذه عاليه جدا. من المنتظر حسب بعض الاخبار انه التلفزه هذه زاده باش تخرج بتايم تاع 55 بوس، لكن ما فماش حتى تفاصيل على الدات نتاع الكوميرسياليزاسيون نتاعها. ايتك بالنسبه لليوم فات، شكرا لكم على حسن المتابعه. نتقابلوا معكم ان شاء الله السبت الجاي مع اخبار جديده تخص التكنولوجيا كالعاده في تونس والعالم. خليكم مع دقيقه اورانج. تحيات محمد علي السويسي، في الامان. اليوم نقدموا لكم المنيو نجمة 124 دياز نتاع اورانج اللي يمكنك باش تكونيكتي على الفيسبوك والريزو سوسيو الكل من الليني نتاعك. باش تشري اوبسيون فيسبوك تنجم تختار الفوليوم دو كونيكسيون اللي يناسبك. اوبسيون فيسبوك بلاتينيوم فيها 1 جيجا اوكتي ب3 دينارات اكاهو. اوبسيون فيسبوك 7 ايام فيها 250 ميجا اوكتي دو كونيكسيون ب 900 مليم اكاهو. وباش تتبع الاستهلاك نتاعك وتشوف قداش قاعد لك، يكفي باش تضغط على نجمة 124 نجمة 4 دياز.
المنيو نجمة 124 دياز صالح للي عنده أي أوفر بريبيي ولا فورفي ميكس. وتنجم تدخل على الفيسبوك وزيد على لي ريزو سوسيو الكل كيما تويتر، لينكدين، الانستغرام والفورسكوير. مع نجمة 124 دياز كون ديما كونكتي مع أصحابك وحبابك. لأكثر معلومات على العروض فيكس موبيل وإنترنت www.orange.tn. تخليك ديما كونكتي وتمتعك بأحسن تغطية وأول ريزو 3G في تونس، وزيد توفر لك لي ميور سمارت فون وكل الحلول باش تكونكتي انتي بالكلي 3G ولا مع الأصحاب بالكلي دومينو ولا مع العائلة الكل بالفلاي بوكس. أورانج، votre coach numérique.